هلاو، شلونكم حبايب قلبي؟ تعالوا وياكم نسوي أطيب حلا بارد بمكونات جدا سهلة وبسيطة، وأنصحكم تجربوه لأن كلش طيب. هنا نبلش، بسم الله. عندي كوب شكر وكوب طحين وكوب حليب، وبعد هنا عندي 4 أكواب ماء. راح أضيفهم كلهم سوا، وبعدها هنا ضفت بيضتين وظرف فانيلا، وهنا عندي نص قالب زبدة. نخلطهم كلش زين، وبعدها هنا راح أضيفهم على الطباخ. هنا ضفتهم على الطباخ، كان الجدر عندي ستيل، فرغته بالفافون. أول طبق عندي البسكت، وبعدها من الخليط، وبعدها راح الطبق الثاني بسكت، وأرجع أصفطهم بالتدريج. وهنا عندي بسكت أوريو ينطي طعم كلش طيب، وبعدها أنزل الخليط، والطبق الثالث هم بسكت. وهنا صفطت البسكت، وبعدها الطبق الأخير عندي هنا 2 بسكت وملعقة كاكاو، خلطهم بالخلاط كلش زين، ونزل على البسكت الطبق الأخير كلها. وهنا بعدها انتو حسب رغبتكم شنو حابين تزينوا. من هنا عندي بسكت مطحون جوزي وسادة زينت به، وعلينا وعليكم ألف عافية. أطيب طبق، جربوه وراح يصير عندكم. لا تنسونا باللايك والأكسبلور.